Bon, on نكمل la quatrième question qui est représentée en projection de grammes plus stéréoisomères en donnant la configuration absolue des carbones asymétriques, justifie l'ordre de priorité des groupements et les configurations R et S des carbones asymétriques. Maintenant qu'elle est représentée en grammes, la structure. Donc, chaque on a un carbone asymétrique en position 3, en position 5. On a la chaîne carbonée la plus longue ou le plan de la feuille où les substituants jouent hors du plan, en avant, en arrière. Maintenant qu'on ressemble à la molécule, la chaîne la plus longue, malgré que ce n'est pas une chaîne carbonée, il y a un H, la chaîne dira le plan de la feuille. Qui fait le plan de la feuille, on dira en zigzag. Les substituants de carbone asymétrique, par exemple, 3. عندي NH2 وش عندي تاني؟ عندي الH ماشي راني راسمه في الطوبولوجيك معناتها NH2 والH هما اللي يجوا en avant en arrière. نروح الكربون نيميرو 5 شافه هاد لو سبستيتيون وشافه تاني الH هادو هما اللي يجوا en avant et en arrière. معناتها اش نروح ندير؟ نعاود نرسم لا موليكول باش نرسم لي 4 ستيريو ايزومير بوسيبل. قاد نغاردي لا ميم فورم كيما راهي نديرها كيما هاك سيغ H. وهنا ندير دو سبستيتيون en avant en arrière. دونك نحكي عليهم NH O هذا 5 هذا 3 كربون 3 يهمنا 3 ويهمنا 5 O هنا تانيت en avant en arrière. نبدا بال 3. أنا ماذا بيا الكاتريام ديرها اون اريير. شكون الكاتريام؟ ان اش 2. هنا ان اش 2 اون افون والاش الكاتريام هو الكاتريام اون اريير. وهنا ندير ان اش 2 ان اش 2 اون افون. اوكي. وهنايا لا ميم شوز الاش توجور نديرها اون اريير باش لا ليكتور تجيني ساهله ما تصراليش انفيرسيون. الكاتريام ما يهمنيش ما تصراليش انفيرسيون في دو كونفيغوراسيون كي نبدا نقرا في لي سبستيتيون. هنا شا عندي سي اش 2 ومن بعدك عندي لو سبستيتيون فينيل. اوكي فيني. نكمل. دونك هذه اون بروميير هذه سي اون بروميير فورم ولا بروميير ستيريوزومير باسكو قلنا كاين 4 ستيريوزومير. خصني نخرج لي كونفيغوراسيون تاع هاد لي كاربون اسيمتريك باش نعرف كال فورم راني فيها باسكو قلنا كاين 4 فورم اس اس ار ار اس ار ار اس. خصني نخرج لي كونفيغوراسيون تاع هاد لي دو كاربون en 3 et en 5. نبدا ب C3. C3 قلنا باش نخرج لي كونفيغوراسيون نشوف لو كلاسمون تاع لي سبستيتيون liés l'atome du carbone C3. هاد الكربون lié ب NH2 lié bien sûr H moins prioritaire lié هنايا ب CH2 H H CH2 و lié هنايا ب C O. Ok. Classer les 4 substituants. Bien sûr, l'atome d'attache c'est l'azote, c'est carbone, carbone, l'hydrogène. Priorité pour l'azote, numéro 1. Moins prioritaire l'hydrogène, 4. Les deux carbones, je compte 2, je compte 3. Le carbone égalité avec le carbone, même l'hydrogène, on a même un carbone. Ok. C'est 6. Bien sûr, le carbone est lié à l'acide. Le carbone est la fonction acide. خلينا نكومباري ما بين هالكربون وهالكربون. هذا C6 هالكربون معاملي مع كربون وهالكربون معاملي مع أكسجين 8. نحبس هنا ما نروحش لهال troisième rang. نحبس هنا شوف كربون ليي مع كربون ليي مع أكسجين. معناتها شكون اللي غادي يكون دوزيام؟ هذا هو دوزيام وهذا troisième. دروك نروح نشوف لا كونفيغوراسيون سي 3 كي راه داير. الكاتريام ما نشوفهاش. عندي هاد لافورم NH2 هو ال 1 راه هنا منا 2 وتحت 3. دونك هذا سي 3 هذا سي 1 وهذا كاع سي 2.
عندي هاد لا فورم ندير 1 2 3 c'est une configuration 3 0. OK pour le carbone en position 3. نعاود le même travail pour le carbone en position 5 C5 ندير C5 lié 4 substituants 4 racines lié هنا بال NH هنا بال NH lié هنا بال CO lié هنا ب CH2 هذا c'est CH2 وليé بان هيدروجين. نبدا 7 6 6 1 هذا نيميرو 1 هذا 4 ما بقات ما بين هاد الكربون وهاد الكربون. هذا CH2 معنا ليي مع ان بنزين كي نقولوا بنزين سي ان سيكل 6 بهاد لا فورم. هنا كاين كربون معناتها هاد الكربون ليي مع كربون. وعلاش زدت رسمت هذا باش ما نكومباريش مع الهيدروجين كومباري كربون ليليمون اللي عنده زاد بلو كرون. هذا الزاد البلو كرون راه ليي معاه هو هذا الكربون خلينا من لي زيدروجين وهذا الزاد اللي راه ليي معاه بلو كرون هو الاكسجين 8 معناتها كومباري كربون اكسجين هذا غادي يكون بريوريتي هذا 2 وهذا 3 ونشوف لا فورم اللي راهي عندي نقلع الهيدروجين راه عندي هاد لا فورم هنايا اش عندي الان اش سي 1 بيان سور هذه نردها في البلون غير باش نعرفوا لا روتاسيون كال سونس راهي. هذا 1 هذا هنا 2 وهنا 3 يجي هنايا 4 ما نشوفوش قلنا وندير لا روتاسيون 1 2 3. هذه سي اون كونفيغوراسيون 3 اس قلنا في هذا لو سونس سي ار وفي هذا لو سونس سي اس. 5 carbone 5 carbone en position 5 عندها une configuration S. معناتها لا موليكول هذه هي 3 زير 5 S. لا configuration تاع هاد ستيريوزومير سي 3 زير 5 S. من هذه نخرج لي 3 زوتر إلا رسم لي 4 ستيريوزومير. ماذا بكم كي ترسم وحده كيما هنايا رسمنا هذه خرجنا لا كونفيغوراسيون بلا جوستيفيكاسيون. هذه سي قلنا سي 3 زائد 5 اس. باش نخرج لي 3 زوت شنو ندير ميغوار بلاصي ميغوار هنا نخرج لينونتيومير تاع هاد لا موليكول معناتها انفيرسي لومبلاسمون هذا يولي اون اريير وهذا يولي اون افون و لا كونفيغوراسيون تاع انفيرسا اللي يكون 3 زيرو يولي 3 اس واللي يكون 5 اس يولي 5 ار. معناتها نعاود نرسم ميم موليكول NH هنا نبدا بهذا NH2 يولي اون اريير ولا نقولوا نخليها كيما هكا هنا ندير H وهنا NH2 صاي وهنا يولي عندي نقولوا H وهنا فيني اون اريير. وهنا ديريكتومون بلا ما تجوستيفيي لا كونفيغوراسيون كي تكون عندك ميغوار نحكوا على 3 زس 5 ار 5 ار. هذه اون كونفيغوراسيون. بقاو لي دو زوتر اس اس والار ار. شنو نروح ندير هنا هاد لو باساج عندي هاد لو باساج ومن بعد هنا عندي باساج واحد اخر. شنو ندير نفيكسي une configuration تاع un atome de carbone asymétrique ونبدل la configuration تاع le carbone en position 5 معناتها 3 نخلي كيما راه و 5 نبدله معناتها 3 نخليه كيما راه نعاود نرسم لا ميم موليكول.
هنا اش قلنا انا خليت 5 خليته هكا 5 اس معناتها 3 نبدله نرده en arrière H en avant و NH2 en arrière معناتها هنا 3 بدلته معناتها يولي 3 زس شوفوا وهذا فيكسيته معناتها يقعد 5 اس اوكي 3 اس 5 اس ومن بعد باش نرسم لا دانيير ايماج معناتها غير نفوت منا تصرا لانفيرسيون دو كونفيغوراسيون كلشي يتبدل اللي يكون اون افون واللي اون اريير واللي يكون اون اريير واللي اون افون نعاود نرسم هنا سي واش بيان سور سي واش هنا فينيل H NH2 H وهذه عندها une configuration 3R 5 R دونك هادو هما لي 4 ستيريو ايزومير بوسيبل شفتو نرسم وحده ومنها نخرج لي 3 زوط ما تنساوش الميغوار نروح لا ديرنيير كيستيون شا قال لي La dernière question, indiquer les relations existantes entre ces différents stéréoisomères dans un schéma. Maintenant, شوف انت كي توجور كي نقول لك ريبريزونتي لي كاس ستيريوزومير عرف بلي غادي تجي هاد لا كيستيون من موراها دوني لي ريلاسيون زعما كيما نقولوا دي كيستيون كلاسيك انت باش ما تضيعش وقتك تروح ترسمهم كل وحده وحدها ماذا بك دير هاد لا ميثود تاع الميغوار باسكو من بعد كي باش تخرج لي ريلاسيون غير في هاد الشيما تروح دير لي ريلاسيون راك فاهم معناتها لي ريبريزونطاسيون يجوا في الميم شيما مع لي ريلاسيون ما تضيعش وقت ما تعاودش تروح دير شيما واحد اخر باش دير لي ريلاسيون هنا لي ريلاسيون ديريكتومون شحال عندي 6 تاع لي ريلاسيون عندي هاد لا ريلاسيون هاد لا ريلاسيون هاد لا ريلاسيون هاد لا ريلاسيون وعندي هاد لي دو ريلاسيون عندي 6 تاع لي ريلاسيون قلنا كي تفوت في الميغوار من موليكول سي دي زينونتيومير bien sûr l'exception il ما كاش لا فورميزو حنا ما عندناش اون فورميزو باسكو لا موليكول ما فيهاش ان بلانتيمتري حنا عندنا انونتيومير و لو ريست سون دي دياستيريو ايزومير معناتها زوج تاع لي ريلاسيون انونتيومير و 4 ريلاسيون انونتيومير معناتها تكتب لها هنا بلي او سي انونتيومير image non superposable D c'est dia stéréo isomère. Ok. هذو هما لي ريلاسيون قلنا انونتيومير image non superposable عندهمش لي ميم بروبريتي عندهم لي ميم بروبريتي فيزيكو شيميك غير لا ديفيرونس بيناتهم هي لو بوفوار روتاتوار لو سين تاع البوفوار روتاتوار دياستيريوزومير ما عندهمش الميم فالور دو بوفوار روتاتوار وما عندهمش لي ميم بروبريتي فيزيكو شيميك